الاستحكامات العسكرية يمكن من أهم الإنشاءات اللي بيهتم بيها حكام البلاد، بالذات لما يبقى ليهم خلفية عسكرية. ومن بداية حكم الوزير بدر الجمالي في أواسط العصر الفاطمي بدأ الاهتمام بالاستحكامات العسكرية. تعالوا النهاردة ناخد فكرة بسيطة كده عنها في حلقتنا دي من أبيض وأسود، ونشوف كم الأخطار اللي شالتها عن مدينة القاهرة في وقت من الأوقات. أنا طارق الشافعي، ودي قناة وقال الراوي. بعد ما بدأت البلد تتعافى من محنة الشدة المستنصرية على ايدين الوزير الأكبر أمير الجيوش بدر الجمالي، بدأ الوزير ينظر لمدينة القاهرة بعين الرعاية، خصوصا إن هي دلوقتي استجدت في المنطقة أحداث كتير وظهرت قوة جديدة كمان. انتصر السلاجقة على البيزنطيين في ملاسكورد عام 1071، انفتحت قصادهم منطقة الأناضول ونزلوا منها على بلاد الشام ودخلوا دمشق عام 1076. بعتوا جيش من 20,000 مقاتل يضم مصر، عدى الحدود المصرية عام 1077 وكمل طريقه بدون ما يلاقي أي مقاومة لغاية ما وصل مدينة بلبيس، وهناك ضرب معسكر لمدة 50 يوم من غير مبرر. في الوقت ده كانت الأخبار وصلت لبدر الجمالي في القاهرة، فاستطاع ان هو يحشد جيش ويطلع يقابل الجيش السلجوقي في معسكره في بلبيس. دارت معركة كبيرة انتصر فيها بدر الجمالي وطارد فلول السلاجقة لغاية جنوب الشام، أسر منهم ناس كتير ورجع لمصر يسأل هيعمل ايه في الناس اللي جايه دي. اكيد مش هيسكتوا، والجيش ده مش هيبقى اخر جيش. وقعد يتأمل في اسوار القاهرة اللي بناها القائد جوهر من 100 سنة تقريبا في الوقت ده، فلقى ان هي من الطوب الني وقصيرة ومفيش فيها اماكن حد يقدر يقف فوق يدافع عن البلد لو حصل حصار. كمان البوابات مش مناسبة خالص لأي عملية دفاع. وبدأ أولى اهتماماته بالسور. لاحظ ان في بعض الاهالي كانت بتيجي تبيع بضاعتها في القاهرة، بنت لنفسها بيوت بره اسوار المدينة، لان في الوقت ده كان ممنوع على العامة سكنتها، مخصصة بس للصفوة من الحكام والامراء وعساكر الجيش. مع بداية عام 1087 أمر الجمالي بهدم السور القديم وإزالة أنقاضه، وبنى سور جديد من الحجر على مساحة أوسع. عمل حسابه إن هو يضم مساكن الأهالي اللي اتبنت بره السور في مساحة المدينة الجديدة. السور الجديد كان ارتفاعه 15 متر وعرضه حوالي 2 متر ونص، مجهز بمزاغل لضرب السهام وممشى فوق بيحكوا إن هو كان بيمشي فيه 2 راكبين خيل جنب بعض، وأبراج للمراقبة بارتفاع 20 متر، فيها اوض كتير واماكن للرصد والاشتباك. وكان السور القديم فيه 8 بوابات، 2 من كل ناحيه، حافظ عليهم بدر الجمالي ولكن بناهم بالحجر، وزود عليهم برضو ابراج مراقبه واماكن يدلقوا منها الزيت المغلي على الناس اللي واقفه تحت في حاله حصار او اقتحام. كل ده ما كانش موجود في البوابات القديمه. البوابات دي تاريخيا ما قامتش بادوارها الدفاعيه عبر العصور الا مره واحده، لما هاجم الصليبيين القاهره عام 1169 نهايه العصر الفاطمي في عهد الوزير شاور. غير كده المعارك كانت بتتم كلها بره، فضلت قايمه لغايه اواخر عصر الخديوي اسماعيل، بداوا يهدوا فيها لما ابتدى عمران مدينه القاهره يزحف على النيل وفي كل الاتجاهات. مش متبقي منها في الوقت الحالي الا باب النصر وباب الفتوح وباب زويله، واللي زاد عليه كمان المدينتين دول في العصر المملوكي، ولكن تصميمه وهيئته دي من العصر الفاطمي. كمان السور مش متبقي منه في عصرنا الحالي الا جزء بسيط موجود عند جامع الحاكم بين باب الفتوح وباب النصر، وجزء تاني مكمل بعده. لو تأملنا بعض أحجار منها هنلاقي عليها نقوش مصرية قديمة، وده دليل على إنه الجمالي هد بعض المباني القديمة وأخذ منها أحجار يبني بيها السور، وكمل الباقي من منطقة المقطم. وجوه المدينة كمان أعاد الجمالي تخطيطها بعد ما هدم كتير من سكنات العساكر اللي مشيوا، بعض كتايب الأتراك والمغاربة، وأعاد تخطيط الشوارع والحارات. دعا كتير من أهل الفسطاط اللي عايز يجي يسكن في القاهرة أهلا وسهلا، يتفضل المكان واسع.
بدأت الناس تيجي وتبني بيوتها في أماكن السكنات الفاضية، وفي الجهة الشمالية بنى لنفسه دار جديدة يسكن فيها بعيد عن قصر الخليفة، سماها دار الوزارة في المنطقة اللي حاليا اسمها الجمالية واللي اتسمت على اسمه بدر الجمالي. دار الوزارة دي سكنها كل الوزراء اللي جم بعده، وكمان بعض سلاطين من العصر الأيوبي قبل ما ينقل الملك الكامل للإقامة في قلعة الجبل وتبقى مقر الحكم. اهتم كمان الجمالي ببناء أبواب للحارات علشان أهلها يقفلوا على نفسهم بالليل، وده أمان ليهم طبعا، وكمان عشان برضو لو بعد الاستحكامات الدفاعية دي كلها تم اقتحام المدينة ما تبقاش عملية احتلالها أمر سهل ويسهل الدفاع عنها والمراوغة من جواها. دي حاجات ما كانتش معروفة في مصر قبل كده. استمرت أبواب الحارات دي موجودة وبتقوم بدورها في حماية السكان يمكن لغاية وقت الاحتلال الفرنسي عام 1798. أمر نابليون بونابرت بهدمها علشان تسهل عليه شوية إحكام سيطرته على مدينة القاهرة. ومن أكتر المنشآت المعمارية المميزة اللي بناها الوزير بدر الجمالي المشهد الجيوشي اللي في منطقة المقطم. اتبنى على هضبة عالية بغرض ان هو يقعد فيه يستعرض الكتائب العسكرية بتاعته قدامه، رغم ان هو كان في ساحة مخصصة لاستعراض الجيوش في منطقة بين القصرين. لكن يبدو انه الجمالي كده كان بيحاول يبعد قدر الامكان عن الخليفة ويأسس لنفسه ولمنصبه كيان جديد وشخصية مستقلة في الحكم. المشهد ده اتبنى وكأنه مسجد وله مدنة وقبة ومحراب، لكن النص التأسيسي بتاعه بيؤكد ان هو مشهد أقامه الوزير بدر الجمالي يؤرخ لذكرى انتصاراته وإنجازاته الحربية والسياسية، وفي نفس الوقت يبقى مقعد الوزير يراقب منه المدينة ويستعرض منه الجيش من وقت للتاني. المشهد اتبنى من الحجر وتعتبر مدنته مرحلة مهمة جدا في تاريخ تطور المآذن في مصر في العصر الإسلامي. تم ترميمه مؤخرا على ايدين طائفة الهنود البهرة في القاهرة، ولكن عملية الترميم كالعادة بتواجه عديد من الانتقادات بسبب انه فقد رونقه كأثر بعد ما تم إعادة بناؤه وتشطيبه بمواد حديثة من أول وجديد. لو عجبتك الحلقة ادينا لايك وشير علشان تساعدنا نوصل المزيد. كمان اشترك في القناة علشان تتابع كل حلقاتنا. شكرا لكل اللي بيدعمونا عن طريق الانتساب للقناة. دوس على الزرار الابيض اللي تحت تفهم اكتر. في انتظار تعليقاتكم، ولغاية ما نتقابل تاني نشوفكم على خير.